C'est déjà رانا درنا لكم la vidéo، تهبط لتحت تلقى تاع salle de bain. Bon، هذاك يجي salle de bain كوزينه، mais على حسب la couleur تاعو انا proposé تو لل salle de bain. انا جبنا لكم موديل هذا ال deuxième هذا للكوزينه. Donc الاولاني لل salle de bain وهذا في la mosaïque للكوزينه. كيما راكم تشوفوا عندنا هذا complet simple، يعني حاجة بزاف شابه، كيما الفوق كيما التحت، marbré بال beige وزيد فيه les traits هكذا بال blanc، حاجة ما شاء الله تجيكم في la cuisine. هذا تقدر تخدموا صاير داير وتقدر تخدموا comme un crédence، يعني فوق ال plan de travail. ودرنا لكم promotion بزاف شابه الخميس الجمعة والسبت. نبداو على بركة الله، غنبداو نلصقوا الوراق خاوتي. Voilà، عندنا نبداو بال motif. ال motif هما الناس اللي ما تهضرش عليه، حنا نبداو به. Bon، ال motif كان يدير 50000، غنحسبوا فيه 39000 la pièce خاوتي باش نكونوا واضحين. وعندنا la faïence راهو ب 76000، كان يدير 85000 mètre carré. هذه نوعية اولى، ونزيدوا لكم هذه la lisière باطل. Donc تدي زوج حبات motif نعطوك حبه lisière باطل. Donc voilà، l'offre هذا ان شاء الله يعجبكم، راهو متوفر الخميس الجمعة والسبت فقط. Donc راح تبدا من غدوه هاد la promo le 12، le 13، le 14 سبتمبر. مرحبا بكم في بيتنا، خلينا فاتحين من 8 12 تاع الليل، dépôt يغلق 8. Donc مرحبا بكم، السلام عليكم.